طيارة. لا هي قذيفي. قذيفي؟ إيه أنا قصدي لما بضحك. طلعت. في بضحك واو. قذيفي. سلوى تطلع قذيفي هلا. اسمعي كيف طلعت؟ هلا قلب بدها تطب. طبي يا طيارة ما تحسين تطب علينا. هلا طبي عشان تضحك. كيف طلعت؟ هلا الفكرة أنا أجتني من سنتين تقريبا. كان عيد وكانوا أولاد عم يلعبوا بالألعاب النارية، فصار انفجار بالألعاب النارية وهيك، يعني أولاد عم يلعبوا، فالبنت خافت. ففورا أنا طالعتها وقلت لها لا يعني عادي هدول أولاد عم يلعبوا، يعني ما لا تخافي يعني. يا سلوى ايش سويتي؟ شلون عملت الطيارة؟ تو احكي لي. هيك ضربت كثير دخلنا هيك وانا ضحكت من الطيارة. انت ضحكت من الطيارة؟ كثير ضحكت. ليش ضحكتي؟ لأنه الطيارة ما توقف بس بتضحك. الطيارة ما بتوقف بس بتضحك؟ بتقول اضحكوا مني. هيك بتقول الطيارة؟ هيك الطيارة بتقول اضحكوا مني؟ هلا بعد ما فتت وكذا خطرت لي الفكرة انه شغلة منيحة، بما انه اقتنعت يعني هي انه بالفعل هذا اولاد عم يلعبوا، فصرت كل ما تجي الطيارة او كذا طالع الجوال قل تعال نضحك هذول الاولاد عم يلعبوا وكذا، هذا عيد ميلاد، هذا عيد كذا، يعني قدر الامكان انه حاول انه فهمه انه هذا شيء ما هو سيء، شلون هذا شيء بضحك يعني. بعدين بدها تصير تفهم انه شيء بيموت هذا شيء كذا، بس من هلق لهذاك الوقت بتكون على القليل فهمت اشو نحن وايش قضيتنا واشو. صار لنا 9 سنين بنوجه رسائل، ملينا من توجيه الرسائل، بدنا بس هالاطفال تعيش حياة كريمة بس لا اكثر ولا اقل، طموحات ما ضل عنا. تمام، طموحنا الاول انه نعيش حياة ما فيها قصف ولا فيها طيران، والاولاد يتعلموا ويكملوا حياتهم وبس.